نعيش وإياكم مع هذه الابتهالات وفضيلة الشيخ طلعت عبد الموجود هواش. لا إله إلا الله، لا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الأول والأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الحليم، سبحان من هو بحال العباد سبحان محيي العظام وجيه رميم، سبحانه وتعالى سبحان الله. عفوك ورضاك يا رب، اللهم اشرح صدورنا واستر عيوبنا واشف أمراضنا وارحم أمواتنا
سبحان من غمر الوجود بجوده سبحان من غمر الوجود بجوده فضلا ولا تحصى له آلاء سبحان من يمحو الذنوب بعفوه ورضاه عنا منة ورجاء سبحان من غمر الوجود بجوده فضلا ولا تحصى له آلاء سبحان من يمحو الذنوب بعفوه ورضاه عنا منة ورجاء سبحان من يخفي وصوت قضائه في الخلق لا يعلو عليه قضاء سبحان من يقضي وصوت قضائه في الخلق لا يعلو عليه قضاء سبحان من توفيقه ونعيمه للعاملين المخلصين جزاء سبحان من توفيقه ونعيمه للعاملين المخلصين جزاء سبحانه رب رحيم عادل نرضى بما يرضى به ويشاء سبحان من يقضي وصوت قضائه في الخلق لا يعلو عليه قضاء سبحان من توفى
في قبور ونعيمه للعاملين المخلصين جزاء. سبحانه رب رحيم عادل نرضى بما يرضى به ويشاء. سبحان من توفيقه ونعيمه للعاملين المخلصين جزاء. نرضى بما يرضى به ويشاء. عفوك ورضاك يا أنت المنزه فوق كل ثناء. لكن حبي يا إلهي جارب قد شدني لأقول فيك ثناء. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا من إذا مشى يسبقه النور وإذا تكلم أخزن البذور وإذا ركع أو سجد يقول أمتي أمتي يا